السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ديال التتمه تاع الفيديوهات اللي سبق، مائده للضيوف. اليوم ان شاء الله غنوجدوا مع بعضياتنا طبق ديال الكوكلي اللي المنظر ديالو كيجي غزال وكيشهي. خليكم الى اخر الفيديو، فرجه ممتعه. اذا باش ندهنوا هاد الكوكلي ديالنا غنحتاجوا ليها واحد 2 معالق كبار ديال الزبده. الا كانت دائبه مزيانه كانت بحراره المطبخ حتى هي مزيانه. غنضيفوا ليها واحد 2 معالق ديال زيت العود، وغنضيفوا ليها واحد الملعقه ديال الهريسه. هذه كتبقى اختياريه على حسب، كتعطي واحد المذاق زوين وكتبقى على حسب الذوق تاع كل واحد. كنضيفوا ليها واحد نص ملعقه ديال السمن، انا هنا ندير سميتي، ونضيفوا ليها ملعقه ديال الخرقوم، ونضيفوا ليها واحد الملعقه كبيره ديال المطارد، وضفنا ليها واحد الضمه ديال الزعفران الحر. غنخلط الكل مزيان وغندهنوا به هاد الكوكلي ديالنا. اذا البنات غتاخذوا لي كوكلي خاصهم يتشربوا مزيان هذيك العطريه اللي ديريها. نديروا الحشوه ديالها، كنديروا تقريبا واحد الملعقه نديروها لداخل ديال الحشوه صافي، وكنجمعوهم بالكيوطون ولا بالخيط ديال الطياب ديال الطبخ. ها ونحطوهم في الجنب حتى كيشربوا لنا مزيان هذيك العطريه، يعني نخليوهم حتى ليله كامله كان احسن. هنايا كما شفتوا معايا، هنايا انا غلفتهم بابي كويسون وزدت ليهم الالومنيوم. دابا غنديرهم في الفرن باش يتحمروا ليا. للكنافه غندير الزين، يعني العشيشات ديال الكنافه. شنو غنحتاجوا ليها؟ غنحتاجوا ليها اكيد الكنافه. انا هنا عندي واحد تقريبا واحد 250 غرام، يعني 500 غرام قسمتها على 2. هذيك اللي قسمتها يعني هذه المتبقيه شنو غنديرها؟ غنديرها في ميكا، غنغطيها مزيان في ميكا وغنديرها في الكونجيلاتور باش ما تضيعش ليا. هاد الكنافه هذه غنحتاجوا ليها القليل من الزبده، وغنحتاجوا ليها الزيت، وغنحتاجوا ليها التحميره. وبما انني غندير فوق لي كوكلي يعني غنحتاج ليها العطريه ديال بولي باش كتجينا شويه من السما وكتعطي المذاق زويون. هادشي اللي غنحتاج. اذا على بركه الله اول حاجه غنديرها الزبده. غناخذ تقريبا واحد الملعقتين من الزبده، 2 معالق كبار هكا، وغنضيف ليها الزيت وغنخليها تذوب ليا فوق النار. تقريبا واحد ربع كوب ديال الزيت. هنا كيبقى لكم الاختيار، سواء زيت العود او يعني زيت المائده او الزيت العاديه. اذا هنا شنو غندير؟ اول حاجه غنديرها غنقبض الكنافه وغنقطعها، ما غنخليهاش هكا طولها، غنقطعها. وحنا كنقطعو كنخليو ما كنديروش كيما الشوربه، يعني كنحلوها كنخليوها هكا شويه كبيره ما تجيناش كي الشوربه.
يعني شاريه الهديه صافي هكا طويله. من بعد شنو غندير اللي غنديرو انني غنقلبها ونبقى نحاول انني نحلها شويه بشويه هكا، ما خصهاش تبقى هكا متماسكه مع بعضياتها باش الكل يشرب كلشي يشرب هكا، ونبداو نحلو شويه بشويه. اكيد اذا تلقاو شي بلايص غادي يكونوا شويه متماسكين بزاف مع بعضياتهم معليش عطوا الخضر شويه، نبقاو نحلو. بعد ما حليتها كما شفتوا هنايا حليتها زعما مزيان، كنخليهم هكا كما قلت لكم طوال، يعني كنقطعوها واخا هكا كنخليوها طوال. شنو غناخذ هذيك الزيت والزبده، غنضيف ليها تحميره. ما بغيتوش تضيفوا التحميره يمكن لكم تضيفوا حتى مطيشه الحك، حتى هي يمكن لكم تضيفوها غير باش تعطيكم اللون، يعني ملي كطيب ما كتبقاش هكاك باده. كنضيف ليها العطريه نتاع الدجاج، غنخلط الكل. الشعريه هذه او الكنافه ندير شويه ندخلها، خصها تلبس مزيان بهذيك الزيت والزبده هكا. لانها تشربات مزيان الزبده والزيت. وكنضيفوا بيضه واحده باش كتمسك لينا هذيك الكنافه ما كتجيش. كنبقاو ناخذوا شويه بشويه وكنديروا الشيش ديالنا هكا، نحاولوا نقادوه بهذا الشكل هذا. مرق الذي رفقنا لي كوكلي ديالنا شنو غنحتاجو ليه؟ غنحتاجو ليه 4 كيلو ديال البصل. انا درت لا كونتيتي، يمكن لكم ديروا قل يمكن لكم ديروا اكثر، كيبقى لكم هذاك الشيء اختياري. غنحتاجو كاس مخلط ما بين الزيت وزيت العود او زيت الزيتون. غنحتاجو الابزار، ملحه، قرفه، كركمه اي الخرقوم، سكنجبير. غنحتاجو السمن، غنحتاجو المسكه الحره، وغنحتاجو واحد الضامه ديال الزعفران الحر، وغنحتاجو بسيبيسه والهيل والقرنفل. هنا القرنفل انا مازال ما حطيته، غنجيبو نحطوه حتى هو صافي. وباقي لنا الربيع مربوط حتى هو غادي نحتاجوه ان شاء الله، غنربطوه ونحطوه باش ما يطلق ليناش هذيك الخضوريه. وعلى بركه الله اول حاجه غنديروها غنديروا البصل فوق النار. غادي تسطيق، غنضيفوا ليها الكاس ديال الزيت العود مع زيت المائده مخلطه صافي. غنضيفوا لها شويه العطريه من فوق الابزار. قبل ما نضيف لها العطريه غنحاول نحركها هذيك الزيت تهبط هكا. ومن بعد غنضيف ليها الابزار، نضيف ليها الملحه، نضيف ليها شويه ديال القرفه، نضيف ليها كركمه او باش غنى اللون، ومن بعد حتى هو نخرقو. نضيفو سكنجبير نضيفو بالكثره شويه، نضيفو واحد الملعقه ديال السمن خمسه. شنو غنطلب منها؟ درنا الفخور درنا كلشي، درنا حبه الهيل بسيبيسه، وغنزيد حتى غنخلي غير مسكه الحره. وهاد الطامه نخليها حتى تغلى، هادشي ما غادي نحركو ما والو، غنخليه في البوطه نغطي عليه ونخلي ديك المشاميل كدور عليها، هذاك الصافي يدور عليها صافي. وغنغطيه ونخليه حتى من بعد تيغلى، نحس بانه صافي بدا يغلي. هذيك الساعات عاد غادي نضيف هاد الطامه ديال الاثناء هذه شفنا هادشي يعني ضرب فيه هذاك العطريه كامله. غنضيفو هذه الطامه ديال الزعفران الحر، نديروها شويه الماء هكا نديروها. ومن بعد غنديروها في الطرجه ديالنا هكا، نديروها هنا ونقرا صافي. صافي عندنا
نحطها حتى هي نحطوها فيها باش تسليها واحد 3 حبات ولا باش تعطي لنا هذيك المسله كتمسها. غنحط الفلفل غادي المره ديال البصل اللي فيها صافي وغنزيدو ليها نخليوها طيب ولا خاطرها شويه ليها. هذا هو الطبق التالي، الطبق الرئيسي الثاني اللي غيكون ان شاء الله لي كوكلي معمرين اللي صوبنا بعضياتنا. هذا القوق عمرته بلا بيشاميل، هادو العشيشات بالبيض السمان، وهنايا درت واحد الورقه نتاع البسطيله درتهم سو فورم بسله ودرت فيهم شويه د لاصالات شويه د اللوبيا الحمراء. هذا إبلي اللي كنا صايبنا مع بعضياتنا في مائدة رمضان ولا صوص اللي صايبناها مع بعضياتنا. وهذه هي النتيجة ديال الطبق الثاني.